عسلامة عسلامة. اليوم باش نبداو نعملو مع بعضنا الملاوي. أول حاجة عملتها غليت الماء في الغلاية، وبعد حطيت السميد، كيلت بالفنجان هذاك ولا كاس ولا شنو، عملت منه زوز كيسان سميد، وبديت نزيد في الماء اللي يغلي. الماء لهنا تتبعه حسب السميد، معناتها يشرب ولا ما يشربش. أنا عندي هوني السميد متاعي يشرب، الكمية اللي مفروض تتحط ما عملت له حتى شيء، donc زدت فنجان واحد آخر. لهنا باش تشوفوني باش نقعد نتبع في العجينة متاعي de telle façon تكون سائلة، معناها مش ماء ومش عجينة، يعني عبارة باش تعجنها أو كيما تشوفوا القوام متاعها. وبعد باش نبدا نعمل فيها بال bras mixeur حتى لين تولي لي هكاكا تسيب الجلوتين. لهنا زدت الفارينة، مش في بالي تصور ما تصورش، نزيدوا الفارينة حتى لين تولي شادة روحها العجينة. وكبيرة عليا برشا خاطر عملت كمية كبيرة، قسمتها على اثنين. الشي هذاك خليته شطر هيك أو زدته شوية زيت وبديت نلم فيه، خاطر هي ال consistance نتاعها كيما ال texture نتاعها تجيكم رطبة وطرية بعد تقش عليها crêpe، donc ما يلزمهاش تكون يابسة برشا، فهمتوا؟ اغزروا لهنا العجينة محلاها، شوفوا قداش رطبة، السميد تقش عليه ما فماش، يعني ذاب تقش عليه عجنته برشا. توا باش نبدا نلم فيهم كعبورات ونحط، من بعد نحل الاولى اللي حطيتها اول وحده ترتاح، هي اللي نبدا نحل فيها، هي اول وحده. شوفوا توا كيفاش قاعدة نحط فيهم كعابر. bon انا عملتهم كبار شوية خاطر باش نعملهم des sandwichs. نحل فيهم كعابر، وهذيك الشطر الثاني مش باش نعملو مورق، باش نعملو عادي كيما اللي تبيعو نتاع الملاوي. ما صورتهولكمش كيفاش، اما هكا قاعدة تشوفوا فيه كيفاش مقسم معناتها. حاصيلو هذوكم الكل لو كما خليتهم، حتى لو كان مثلا جاتكم كبيرة وعملتوا quantité كبيرة تنجموا تحطوها في sachet وتخليوها في الفريجيدير، ما جرالها حتى شي راهو. المهم مسحت ال plan de travail نتاعي، هزيت هذوكم حطيتهم على جنب، بعدتهم عليا، وبديت نحل في اول كعبه خليتها ترتاح، وباش نبدا نعمل عملية التوريق نتاعي، نحلها حتى لين نشوف الطاولة معناتها. وهكا سكرتها، انا نحبها مدورة هيك علاش نلفها، فما اللي يحبها carré خليها carré. هنا الكعبة الثانية. bon مش باش نوريكم كل شيء معناتها، اختصرت لكم وسرعت ال vitesse. هاكا تطبق على 4، تعمل الزيت، تلفها، تخليها à côté. نواصلوا العملية، وبعد نبداو نكونوا مسخنين الطاجين متاعنا، نحطوها نتبعوها بشوية، ما تخافوش منها، تقلبوها بحاجة كيما كيك انا قلبتها بالاداه. شوفوا هذه اول كعبه عطيتكم منها، وريتها لكم كيفاش تتخشخش طرية، تهبل تهبل تهبل. شوفوها كيفاش قاعدة تتنفخ ما شاء الله. وديما طيبوا على الجهتين. هذا هنا تكونوا حطيتوا منديل و sachet quantité تبارك الله، والكعبات الطريين يهبلوا.